صباح الخير. النهارده يوم مشمس بعد المطره بتاعت امبارح، واحنا رايحين دلوقتي نشوف المزرعه بتاعت المهندس ناصر. بعد يوم مطير وليله برضو مطيره، عايزين نشوف ايه اللي حصل ونشوف ايه الملاحظات اللي كان عملها زرعنجي على المزرعه في الفيديو اللي فات، ونشوف ازاي بنتفاداها او ازاي بنطور المزرعه بتاعتنا. دي المزرعه بتاعتي حاليا. دي متغطيه بالمشمع بتاع اللي احنا بنستعمله. انا كنت شاري الحقيقه علشان ابتدي فيه موضوع الازوله، ولكن غطيت بيه حاليا المزرعه علشان البرد. ودي المزرعه من جوه هتبتدي تبان بقى مع الإضاءة. هي الحقيقة عبارة عن شوية مواسير مواسير حديد من بتاعة البيت القديمة. أنا الحقيقة مصر إن أنا أعمل كل حاجة بخصوص الموضوع ده. هو عبارة عن حاجات قديمة، مخلفات، وبنحاول إن احنا نستصلحها يعني أو نصلحها يعني. فدي مواسير حديد بتاعت مية قديمة بتاعت البيت وكانت مرمية. وبعدين شوية الخشب ده كان خشب عندي قديم، وانا قعدت بشوية بواقي برضو ألومنيوم، زوي ألومنيوم، اجمعهم على بعض بالمنظر ده. حتى الحتت اللي كانت مخرمة في الخشب سدتها بحتت خشب بحيث انها تبقى شكلها او يعني ال الفايدة بتاعتها مظبوطة. وده مشمع قديم من بتاع البيت كان برضو مرمي، وخدته وقعدت عملت منه الأرضية. هنا برضو نفس الكلام، خشب قديم متجمع على بعضه بشوية مشمع برضو من قديمة، وعاملهم. أنا كنت زمان أصلا عاملهم على إنهم ايه شيب بتاعة الهيدروبونيك، فأنا كنت عامله زي منظر هرمي كده. والأماكن دهيت كانت الحتت دهيت كانت بتتشال عليها المواسير بتاعة الهيدروبونيك، ولكن الحقيقة ما نجحتش في موضوع الهيدروبونيك، فقلت أعملها أستعملها كمخلفات بقى في الإيه تربية دود الكومبوست، وأشوف هعمل إيه بيها. والحقيقة هي شايلة نفسها كويس وعاملة شغل مش بطال. هنفتح دلوقتي الخيمة اللي احنا عاملينها علشان نشوف كل المزارع اخبارها ايه، والبرانيك قصدي يعني اخبارها ايه. شكل المزرعة بعد ما شلنا المشمع، وانا زودت الحقيقة عن مكان زرعنجي موجود المرة اللي فاتت. انا زودت عدد من البرانيك، وان شاء الله هزود بحيث ان هو يبقى كله جنب بعضه، وادراج زي ما احنا شايفين كده، ادراج تحت، وبعدين هيبقى في درج تحت هنا في النص في الحتة دي هيبقى في درج، وبعدين ادي درج تاني، وبعدين ادي درج تالت. طول الدرج حوالي 2 متر، 2 متر وربع، يعني 2 متر صافي تقريبا. قديمة دي اللي انا ابتديت بيها، ونقلت بعض الدود الى الدور الفوقاني في الصناديق الخشب دهيت، والبعض التاني لسه موجود. انا بفتح في البرنيكة دهيت لقيت كمية دود على السطح او لبره، يعني واقفين بره كمية كبيرة جدا، سواء على الغطا الخارجي هنا اهو، او على الغطا الداخلي اللي هم دول. فواضح ان في
ترطيب عالي تحت، فاحنا هنحاول نقلل الترطيب ونرجع الدود مطرحه ونشوف ايه اللي هيحصل. انا كده حطيت طبقة كاملة من النجيل اللي هو الفرش الناشف، تمام. وهبتدي بقى اقلب الكمية اللي كانت رطبة قوي، هقلبها من تحت لفوق. واضح ان هنا في كمية رطوبة عالية، فانا هغير الايه، هقلل شوية الرطوبة وبعدين ابتدي ارطب تاني بحيث ان هو يبقى فيه، اظبط الرطوبة بقى. يعني لما الرطوبة بتعلى عندي بعمل كده، بقوم قالب بقوم حاطط فرشة، طبقة فرشة، وبعدين ابتدي ايه اقلب الحتت الرطبة قوي بحيث ان اخلطها الحتت الناشفة، وبعدين ابتدي ارطب تاني عشان اظبط درجة الرطوبة. في حتة هنا في النص في المنطقة الوسطانية فعلا الرطوبة فيها عالية. بعد ما نشفت الفرنيكة اللي كانت رطبة زيادة، بعد ما نشفتها بالنجيل الناشف، حطيت عليها، انا كنت ناقع هنا شوية كتب، كنت ناقع ورق ابيض، كتابين كده كانوا كبار، في المية بتاعتهم حتى زي ما يكون بقالي اكتر من اسبوع، المية بتاعتهم زي ما تكون عليها النشا. فابتديت ان انا ارطب بالورق الابيض المفروم. انا كنت فرمته بايدي من كتر ما هو كان مبلول، فرمته بايدي وعصرته كده، وابتديت احط المية بتاعة النقيع بتاع الورق مع النجيل الناشف، فبحيث ان انا وصلتها لدرجة من البلل برضو مش عالية بس مقبولة يعني. فبكده انا ايه، برضو البرنيكة دهيت لسه ناقص فيها شوية فرش من الجوانب، ولكن انا بحط الفرش باستمرار بالطريقة دهيت، ان انا احط فرش ناشف وابتدي ابلله. فانا مستني اشوف بقى ايه اللي هيحصل في الدود، وبعدين بقى يا اما انشف يا اما اعيد الترطيب تاني. وشكرا جزيلا، والنهارده يوم شمس جميل ونهاركم سعيد.